هذا واحد من المطاعم المشهورة في طنجه. واش في نظركم الا شديتوا الصف باش تدخلوا لشي مطعم كيعني ان الاكل عندهم واعر؟ وهذا الشيء اللي غادي نكتشفوا عند هذا المطعم الايطالي، الاسم ديالو بارميجيانو، كاين في ايبيريا. تسنينا ربع ساعة باش ندخلوا للمطعم. في la mise en place بانوا لي الطباصل ناقصين، وكمطعم راقي ضروري خصو يكونوا حاضرين فوق الطبلة. الاثمنه عندهم نار، ارخص باستا دايرة 95 درهم، ولقيناهم يلاه زادوا الاثمنه في ال menu. ال cadre زوين وال service سريع، والصراحة صدموني، واخا ال restaurant ما كانش فيه حتى بلاصة خاويه. كان الجو شوية سخون واخا كنا جينا في شهر 4، وداك الشيء علاش خدينا هاد ال carafe sangria، الثمن ديالها 110 دراهم. وللمعلومه راه المطعم بدون كحول. قارنا مع المكونات، صراحة الثمن معيق. خدينا بيتزا végétarienne ب 90 درهم. البيتزا شكلا ماشي la napolitaine اللي مولف كنجرب، وحيت المطعم كنت نسمع عليه بزاف كنت نتسنى مستوى احسن من هذا. لكن الملاحظة على المطعم، كيخدموا بمواد اوليه ذات جوده عالية بحال الفروماج واللي الجودة ديالو طالعه. كاينين عده مطاعم في طنجه اللي البيتزا ديالو متفوقه على هاد. بالنسبة للذوق ديالي، كنفضل les légumes يكونوا مشويين، كيعطيو واحد المذاق رائع.